السلام عليكم ورحمة الله. مبروك على المغاربة افتتاح كأس العالم للأندية في مدينة طنجة، الملعب ابن بطوطة بمدينة طنجة. تحية للمغاربة، أبهرتم العالم بالافتتاح الجميل الرائع اللي حقق نسبة مشاهدة كبيرة بزاف اللي شافوها معظم الدول الإفريقية والأوروبية والعالمية بصفة عامة. مرحبا بكل واحد في هاد الكون بالكاس. Welcome, bienvenue, bienvenidos. مفاجأة ديال وليد الركراكي اللي عجباتني أنا شخصيا، عجباتني بزاف. الكلمة الشهيرة ديالو: ديروا النية، الكرة غادا تضرب في ال poteau وغادا ترجع. السلام عليكم. وليد الركراكي يفاجئ الجميع بالظهور وسط الميدان. الكرة غتضرب poteau وغتخرج. الكرة غتضرب poteau وغتخرج. غا بغيتكم واحد التكريم على la légende بيلي اللي مشاتنا هذا العام. سيبقى وليد الركراكي الى الابد اول مدرب مغربي يصل مع المنتخب الوطني المغربي لنصف نهائي كاس العالم. هنا مشهد خامس، تكريم للاسطوره بيلي الذي توفي عام 2022، تكريم مدون للراحل اديسون ارانتيس دو ناسيمينتو المعروف في جميع انحاء العالم باسم بيلي، كنجم كرة قدم عالمي ومهاجم عبقري أحدث ثورة في لعبة كرة القدم، ولم ينسى تراثه الكروي أبدا حتى بعد اعتزاله. يلا سير سير. جميل جدا هذا الاعتراف. افتتاح رائع جدا، بدون رسائل سياسية، بدون تطاحنات، بدون أي حاجة، التعبير عن الثقافة المغربية، المستوى المغربي، مستوى الافتتاح المغربي جميل جدا. تحياتي. ديروا النية معنا، ديروا النية معنا. مبروك على المغاربة، بالتوفيق والنجاح. نتمناو من الوداد البيضاوي يدير واحد النتيجة إيجابية في هذا الموندياليتو، ولو فكرنا غير في الذكريات ديال 2013 ديال المستوى اللي حققه فريق الرجاء البيضاوي. تحية لكم جميعا.